وعندي النفق. نفق. كملت presque كملت. شفت منه زوج حلقات، ما غلطش عليك، و tellement كنت نكتب و préparé، شوف واش درت. كلمة واحدة. درت point interrogation. اه oui. parce que واش هذا عبالك واش جاني في بالي؟ الحاجة الاولى image 4 tiers، الحاجة الثانية جاني في بالي بلي tournaو في وقت شفيقه وما diffusaوهش في هذاك الوقت، وهذه المرة نساوه. جماعة la programmation لقاو vide، ما كانش واش يجوزوا، قال لك يلا نجوزوه. ما فهمتش، dialogue كارثه، النفق كارثه، النفق كارثه، تيجي تشوف النفق كارثه. bon، والمشكل الوحيد نعاودوا اللي نقولوا ليه هو l'accent تاعنا ولا ال dialogue تاعنا اللي لازم لنا نلقاو له حل. نخدموا عليه. لازم لنا نخدموا عليه ونلقاو له حل باش نولوا كي نشوفوا مسلسل ولا نروحوا نخرجوا فرحانين، ما نقولوا مازالت الحقيبه، مازال استدعي المحامي، مازال فريد كمال، اسمح لي كمال، ننسى والله ننسى. voilà، هذا ما كان، هذا glitch، هذا وجد لكم. محمد، يعطيك الصحه. merci.